الحمد لله رب العالمين، أحاط بكل شيء علما وأحصى كل شيء عددا، وكل شيء عنده بأجل مسمى. يخفض ويرفع ويضر وينفع ويعطي ويمنع، لا مانع لما يعطي ولا معطي لما يمنع. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولا شبيه له ولا نظير له ولا ند له سبحانه، عز كل ذليل وغنى كل فقير ومفزع كل ملهوف وأمان كل خائف. سبحانه، من تكلم سمع نطقه، ومن سكت علم سره، ومن عاش فعليه رزقه، ومن مات فإليه منقلبه. وأشهد أن سيدنا ونبينا ورسولنا وأستاذنا ومعلمنا وقائدنا وقدوتنا ومخرجنا من الظلمات إلى النور بإذن ربنا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم صل وسلم وزد وبارك عليه صلاة دائمة زكية طاهرة لا تنقطع إلى يوم الدين، صلاة تنحل بها العقد وتنفرج بها الكرب وتقضى بها الحوائج وتنال بها الرغائب وحسن الخواتيم. اللهم إنا نسألك رحمتك بأمتنا، اللهم رحماك بأمة النبي صلى الله عليه وسلم. ارحم قلوبنا يا أرحم الراحمين، وحد صفنا وارفع رايتنا واجمع كلمتنا وحكم فينا شريعتك يا أكرم الأكرمين. أما بعد يا عباد الله، فإن ديننا دين الصلاح والإصلاح. وقد يخيل للبعض أننا اختصرنا وصف الدين في هذه الجملة، لكن هذه الجملة منهج كبير يصور معالم هذا الدين الحنيف. ديننا دين الصلاح والإصلاح، دين صلاح العقائد والأخلاق والعبادات والمعاملات، دين صلاح الدنيا والآخرة، صلاح العقل والقلب، صلاح الجسم والروح، صلاح شامل لكل مناحي الحياة. غير أن هذه المسلمة التي ينبغي أن تكون على ذكر دائم منا يعرض لها كشأن كثير من مبادئنا وثوابتنا شيء من الآفات والعوارض، ما يوجب أن نتذاكر معا بمثل هذه المبادئ المشرقة. فديننا دين الصلاح والإصلاح، والآفة التي تعرض لمثل هذا المبدأ المشرق الذي قد يغيب عن بعض الناس وهو يمارس حياته، آفة تأتي من ناحيتين: من ناحية أعاجيب الفاسدين، ومن ناحية فهم قضية الصلاح نفسها. إذا كنا نقول إن ديننا دين الصلاح والإصلاح،
فنحن نحتاج إلى تصويب وتوجيه لنفهم المقصود في ديننا بمعنى الصلاح، ثم لنوجه سير بعض من انحرف عن الجادة ممن يطلق عليهم فسدا أو فاسدون. والعجيب في دنيا الناس في هذه القضية، قضية الصلاح والفساد، أنك لا تجد أحدا من الناس أبدا يرحب بأن يوصف بأنه فاسد أو مفسد، بل الكل على اختلاف أفكارهم وعلى اختلاف مواقعهم يتبنون الصلاح ويدعون الصلاح والإصلاح، وما من إنسان إلا وهو يفر من وصف الفساد. لكن وجدنا كما أخبرنا رب العالمين في كتابه، ولا أصدق من الله، أخبرنا عن بعض أحوالهم، هؤلاء الذين مرقوا عن الدين وخرجوا عن أصوله وأحكامه وشريعته، فتلبسوا في الفساد وبالفساد من حيث يظنون أنهم مصلحون، وربما تلبسوا بالفساد وفي الفساد وهم يعلمون وهم عامدون. من أعاجيب الفسدة أن صنفا من الناس، نسأل الله أن يجعلنا منهم، ابتعدوا جدا عن الفساد، فهم أهل صلاح وأهل إصلاح، حرصوا على إصلاح قلوبهم وإصلاح عقيدتهم وإصلاح أعمالهم، فهم صالحون مصلحون في أنفسهم وفي أهليهم وفي أعمالهم وفي مجتمعاتهم. هؤلاء ممن يتبنون الصلاح يجعل الله عز وجل لهم كما أعلن في قرآنه ودا: إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات عملوا الصالحات. ولم يخبرنا ربنا بهذه الصالحات المذكورة، ولم يحدد هذه الصالحات المذكورة. إن الذين آمنوا إيمانا نعرف أركانه وأسسه وأحكامه، وعملوا الصالحات مما ينبغي أن نصحح فكرنا في معناها بحيث تشمل الكون كله، سيجعل لهم الرحمن ودا. فهؤلاء ترجى لهم منزلة عند الله. وصنف من الناس تلبس بالفساد دون أن يقصد ذلك، وقع في مخالفة، ارتكب ذنبا، خالف قانونا دون أن يقصد، هذا ترجى له المغفرة بعد أن يذكر فيتذكر ويتوب، ترجى له المغفرة من الله التواب. قال النبي صلى الله عليه وسلم، وانتبه إلى دقة ألفاظ النبي صلى الله عليه وسلم: فما من لفظة تكلم بها إلا وهي مقصودة، إلا وفيها رسالة. يقول نبينا صلى الله عليه وسلم: ما من عبد مؤمن، سماه مؤمنا، ما من عبد مؤمن إلا وله ذنب يعتاده الفينة بعد الفينة، أو ذنب هو مقيم عليه لا يفارقه. إن المؤمن، سماه مرة أخرى المؤمن، ما أخرجه من الإيمان بذنب وقع فيه، إنها سعة صدر الدين وسماحة الإسلام التي تسع المخالفين
إن العبد المؤمن خلق مفتنا، يعني عرضة للفتن، توابا نسيا إذا ذكر ذكر. نسأل الله أن يذكرنا به وأن لا يجعلنا من أهل الغفلة. فصنف من البشر هم من أهل الصلاح يرجى لهم القبول، وصنف من البشر وقعوا في مخالفة فأفسدوا، فإذا ذكروا ذكروا، ترجى لهم توبة، ونسأل الله أن يغفر لكل عاص. لكن صنفا من البشر تلبس بالفساد عامدا متعمدا قاصدا، وطلب الفساد وسعى لتحصيل الفساد، فمثل هذا يتعارض مع منهج الصلاح والإصلاح في الإسلام. كنت أقول لنفسي وأنا أردد في ذهني هذه العبارة: أيمكن أن يكون بعض الناس فعلا طالبين للفساد؟ ثم قرأت قول الله عز وجل فيما جرى على لسان أهل الخير وهم ينصحون قارون. قالوا لقارون وهم يعلمون أن عنده من نعم الله عز وجل الكثير مما ينبغي أن يسخرها في خلافة الله في أرضه، قالوا له: وابتغ فيما آتاك الله الدار الآخرة ولا تنس نصيبك من الدنيا وأحسن كما أحسن الله إليك ولا تبغ الفساد في الأرض. لا تبغي الفساد في الأرض يعني لا تطلب الفساد في الأرض، يعني لا تسعى إلى إحداث الفساد في الأرض، فيكون بذلك حق أن صنفا من البشر يطلبون ويسعون لتحصيل الفساد، حتى إن القرآن لا يصور أحوالهم تصويرا عجيبا جدا، ترى فيه سوءة أخلاقهم، وترى فيه خشية لا بد أن تحملها معك في قلبك على نفسك من أن يكون أحدنا واحدا من هؤلاء. فهؤلاء المفسدون هم واقعون متلبسون بالفساد، بعيدون جدا عن منهج الإسلام في الصلاح والإصلاح، لكنك إذا وعظتهم أو نصحتهم أو أمرتهم أو نهيتهم لم يقتنعوا بنصح ولم يستجيبوا لموعظة، إنما يدعون مع فسادهم أنهم من أهل الصلاح. وإذا قيل لهم لا تفسدوا في الأرض، يا أهل الفساد أنتم مفسدون، لا تفسدوا في الأرض، قالوا إنما نحن مصلحون. لكن الله عز وجل حسم الأمر مع هؤلاء: ألا إنهم هم المفسدون ولكن لا يشعرون. سبحان الملك، يفسد لكنه يصر على أنه من أهل الصلاح، بل ربما بالغ في ادعاء الصلاح، فراح يسوق بين هذه الدعوة الأيمان العظيمة بأنه من أهل الصلاح والإصلاح. يشهد الله عز وجل على ما في قلبه، يعني يقسم بالله ويقول: إن ربي يعلم ما في قلبي من خير ومن صلاح وإصلاح، وهو ألد الخصام. وإذا تولى سعى في الأرض، لماذا؟ ليفسد فيها ويهلك الحرث والنسل. هل يحب الله عز وجل عمل المفسدين؟ الله عز وجل لا يحب الفساد، فهو ينكر أنه فاسد من ناحية ويدعي الصلاح في الوقت نفسه، ويسوق بين يدي هذه الدعوة أيمانا عظيمة
يؤكد بها أنه من أهل الصلاح. الأعجب من ذلك عند هؤلاء المفسدين ممن لم يفطنوا لرسالة الإسلام في الصلاح والإصلاح أنهم بالغوا في فسادهم، فراحوا يطعنون في أهل الصلاح بأنهم أهل فساد، خلعوا التهمة والوصف الأليق بهم فألقوه في نحور الصالحين المصلحين. ترون كيف ترجم القرآن عن فرعون، وكيف تكلم عن غرور فرعون الذي كان يقول لقومه أنا ربكم الأعلى، وكان يقول لقومه ما أريكم إلا ما أرى. جعل فرعون هذا مع فساده يقول ذروني أقتل موسى عليه وعلى نبينا أفضل الصلاة والسلام. لماذا يا فرعون؟ وليدعو ربه إني أخاف، هذا كلام فرعون كما نقله الله عز وجل، إني أخاف أن يبدل دينكم أو أن يظهر في الأرض الفساد. من ذا الذي يفسد؟ موسى عليه السلام كليم الله نبي الله هو الذي يرمى بتهمة الفساد، وفرعون الذي ادعى الألوهية يجعل لنفسه وصف الصلاح. فعلا أعاجيب تراها عند من انحرفوا عن المنهج. لذلك حق لنا أن نتذاكر بين الحين والآخر أن ديننا دين الصلاح والإصلاح، صلاح العقيدة والعمل، القلب والعقل، الدنيا والآخرة، الجسم والروح. فمهما خرج الإنسان عن هذه الأطر فقد حق عليه وصف المفسدين. من هؤلاء مثلا من يخرج على الناس فيهدد ما استقر في وجدان الأمة، يخرج على الناس فيهدد ويزلزل عقولهم أو أفكارهم أو عباداتهم أو ما استقر في وجداننا لقرون تحت أي دعوة وتحت أي اسم. مثل هذا لا يكون صلاحا، إنما هو فساد مبين. فأعاجيب الفسدة يا عباد الله تدعونا إلى أن نتخوف من أحوالهم وأن نراجع أحوالنا ليتحقق فينا وصف الصلاح والإصلاح. ثم يعرض لهذا مبدأ أن ديننا دين الصلاح والإصلاح آفة من ناحية أو من وجه آخر، هو أننا أحيانا لا نفهم معنى الصلاح ونظن أن الصلاح ينحصر في ركعتين في المسجد، أو أن الصلاح ينحصر في ترتيل أو تسبيح أو ذكر، وهذا مع كونه عاليا ومشرقا ومطلوبا جدا من كل إنسان اتبع دين الله، إلا أن من يقصر الدين في هذه الأركان غير متأمل حق التأمل. فالصلاح والإصلاح في ديننا يشمل الحياة كلها. أسأل الله عز وجل أن يوجه أفهامنا وأن يصحح فكرنا. أقول ما سمعتم وأستغفر الله لي ولكم. الحمد لله وكفى، وصلاة وسلاما على عباده الذين اصطفى، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم اللهم صل وسلم وزد وبارك عليه صلاة دائمة زكية طاهرة لا تنقطع إلى يوم الدين.
صلاة ترضيك وترضى بها عنا وتفرج بها همومنا وتذهب بها كروبنا وتوحد بها صفنا وتلم بها شعثنا وتجمع تفرقنا يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن قضية الصالحات في ديننا أشمل من عبادة تختصر في مسجد. إن الله عز وجل لما تكلم عن الصالحات في قرآنه قرنها دائما بالإيمان. دائما ما تجدون آمنوا وعملوا، ثم لا يذكر بعد العمل إلا ما هو موصوف بالصالحات. آمنوا وعملوا الصالحات. قال الله عز وجل: وما نرسل المرسلين إلا مبشرين ومنذرين فمن آمن وأصلح فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون. قال: فمن آمن، هذا الإيمان نعرف أركانه، لكن قال الله عز وجل: فمن آمن وأصلح. أي إصلاح هذا الذي يقصد؟ أي إصلاح هذا الذي يطلب؟ لو ظن الواحد منا أن الصلاح والإصلاح في الإسلام يدور حول ركعات الفرائض في 5 أوقات في اليوم والليلة فقد ضيع كثيرا من زمانه وعمره. ذلك أن قضية الصلوات لا تأخذ من المساحة الزمنية للإنسان إلا شيئا يسيرا. عبادة الصيام، كم تأخذ عبادة الصيام من سنة المسلم؟ شهرا. كم تأخذ عبادة الزكاة من مال المسلم؟ تأخذ نسبة ضئيلة. كم تأخذ عبادة الحج من زمن المسلم؟ فلو ظن المسلم أن الصالح وأن الصالحات تختصر في هذه الفرائض فقد ضيع جزءا كبيرا من حياته. بقية الزمان وبقية المكان، هل يكون الصالح فقط في المسجد؟ أم أن الصالح يشمل الحياة كلها؟ نحن نقرأ في كتاب ربنا من سورة أوصانا النبي صلى الله عليه وسلم أن نقرأها كل جمعة، في سورة الكهف نقرأ عن رجل شاع ذكره، هو ذو القرنين. ذو القرنين هذا لما عرف أن بعض الناس يتأذون من يأجوج ومأجوج، أتراهم دفعوا الشر عن أنفسهم بعبادة في المسجد، أو أتراه هو جعل يسبح ويذكر حتى يدفع الشر عن هؤلاء، أم أنه استعمل أدوات الدنيا؟ نعم، هو مؤمن، لكنه مؤمن عامل، مؤمن لم يضيع عبادته، لكنه فهم أن الصالحات تشمل الحياة كلها. لذلك لا تعجب، أو ينبغي أن تعجب وأنت ترى الكلام على داود عليه وعلى نبينا أفضل الصلاة والسلام، حين يعلن الله عز وجل أنه سخر معه الجبال والطير. تسخير الجبال والطير مفهوم كما في القرآن أنه تسخير للتسبيح. كان داود عليه السلام مسبحا، وسبح معه كل شيء ليتناغم الكون كله في هذا الكوكب، في هذا الموكب المسبح. إذ أخبرنا ربنا عز وجل أنه ما من شيء في ملكوته إلا وهو مسبح، وإن من شيء إلا يسبح بحمده ولكن لا تفقهون تسبيحهم. فتعجب حين يذكر تسبيح داود عليه السلام ويذكر مع تسبيحه تسبيح الجبال والطير، ثم يقترن بهذا قول الله عز وجل: وألنا له الحديد. ما العلاقة بين إلانة الحديد وبين التسبيح والذكر؟ كأنه يقال إن الإسلام
وقضية الصلاح والإصلاح في الإسلام لا تختصر في ركعات في المسجد، ولا تختصر في تراتيل وأوراد، مع اعترافنا بأننا في حاجة إلى ذلك، في حاجة شديدة إلى تراتيل وأذكار، لكن لا يختصر الإسلام في ذلك. وإلا فلماذا أقسم الله عز وجل بالشمس، وأقسم بالقمر، وأقسم بالليل، وأقسم بكل ما هو نافع للإنسان؟ يقسم بهذه المخلوقات ليتعلم المسلم أنه ينبغي أن يستغل أسباب الوجود ليكون خليفة عن الله عز وجل فيسود هذا الكوكب. أسأل الله عز وجل أن يصحح أفكارنا، وأن يرزقنا عملا صالحا يرضى به عنا. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا، ثبت على الحق والطاعة أقدامنا. اللهم لا تفض جمعنا إلا بذنب مغفور، وعيب مستور، وتجارة لن تبور. اللهم اهد مصر وأهلها، اهد مصر وأهلها، اهد مصر وأهلها وسائر بلاد المسلمين. دبر لمصر أمر رشد يعز فيه أهل الطاعة، ويهدى فيه أهل المعصية، ويؤمر فيه بالمعروف، وينهى فيه عن المنكر، ويدعى فيه للا إله إلا الله. اللهم اغفر لنا ولآبائنا ولأمهاتنا ولعلمائنا ولمشايخنا وللمسلمين أجمعين. ارفعنا ولا تضعنا يا أرحم الراحمين، كلنا ولا تكن علينا، اجمع ووحد صفنا وارفع رايتنا، كلنا ولا تكن علينا، دبر لنا فإننا لا نحسن التدبير. ارزقنا يا أرحم الراحمين حلالا وبارك لنا فيه، باعد بيننا وبين الحرام كما باعدت بين المشرق والمغرب. اللهم ارزقنا الفهم الصحيح والعمل الصحيح. اللهم لا تخرجنا من جمعتنا إلا وقد غفرت لنا، إلا وقد رضيت عنا، إلا وقد تبت علينا، إلا وقد بدلت سيئاتنا إلى حسنات. عباد الله، أقول ما سمعتم وأستغفر الله لي ولكم، وأقم الصلاة.